غادي نجيو نشوفو لا فيتاس اي لاكسيليراسيون، يعني غنحسبو السرعه والتسارع في كل كوردوني. قبل ما نبداو غادي ندير واحد الغابيل على لا فيتاس، شنو هو السرعه وشنو هو التسارع. فيتاس ديجا هادشي شفناه في الباك. في واحد لا فيتاس ديال واحد لو بوين ام دون ار، يعني في ديال واحد لو بوين ام كتحرك دون ان روبير ار في واحد المعلم ار ايتيغال لا ديريفي دو لا فيكتور دو بوزيسيون سيغ دي تي دون لو روبير ار، يعني هو مشتقة ديال متجهة الموضع في هذا المعلم. دونك في دو ام دون ار ما هو الا دي او ام سيغ دي تي بارابور ار. الوغ دابا غنجيو نشوفو لاكسيليراسيون. ملي كنقولو تسارع شنو هو الديفينيسيون ديالو؟ دابا في التسارع كاينين لي فاكولتي اللي كيسميوه اللي كياخدوه كاين اللي كياخدو غاما. كل بروف كيفاش كيسمي التسارع، يعني كاين اللي كياخدها كاين اللي كياخدها غاما، كاين اللي كياخدها مثلا كبيره. دونك كل واحد كيفاش كيشوفها. مهم انا غنخدم بغاما. دونك غاما هي التسارع، يعني لاكسيليراسيون. هاد غاما شنو كتساوي؟ غاما ما هي الا الاشتقاق ديال السرعه. دونك دي دو في دو ام دون ار سيغ دي تي. دونك بارابور ار، يعني هاد غاما ديال واحد لو بوين ام دون ار ما هي الا الاشتقاق ديال السرعه على الزمن، اللي هي لا رديتو معايا البال هنا في شنا هي، يعني هي دي سيغ دي دو تي ديال اش؟ ديال دي دو او ام سيغ دي دو تي، هادشي كامل دون ار. دونك يعني اشتقاق ديال دي دو او ام سيغ دي تي، حيت هادي هي لا فيتاس، هادي جيت عوضت بها هنا. دونك هاد لاكسيليراسيون شنو هو؟ ما هو الا دي او كاري سيغ دي دو تي او كاري ديال او ام. دونك هاد التسارع ما هو الا المشتقة الثانية ديال متجهات الموضع. الوغ هذا هو التعريف ديال لا فيتاس، هذا هو لا ديفينيسيون ديال لاكسيليراسيون. ابخي دابا حنا عرفنا الفيتاس شنو كتساوي وعرفنا لاكسيليراسيون شنو كتساوي، يعني في كل كوردوني ديجا جبدنا او ام. دونك راه غنديرو الديريفي عاوتاني لاكسيليراسيون، غنديرو الديريفي ديال لا فيتاس ولا الديريفي الثاني ديال المتجهات الموضع. دونك غنبداو غنبداو بلي كوردوني. في لي كوردوني كارتيزيان. دونك في لي كوردوني كارتيزيان شنو كنعرفو في لي كوردوني كارتيزيان؟ ديجا راه جبدنا متجهات الموضع، هو باش بدينا فاش كتكون عندي واحد لو بوين هنايا، هاد او ام هادي هي اللي كنقلب عليها او ام. دونك قلنا بلي انه راه او ام شنو هي؟ ما هي الا اكس فوا اي بلس ايغريك فوا جي بلس زد فوا كا. هادشي قلناه في السيستيم دي كوردوني، يعني راه جبدنا او ام شنو كتساوي. دابا الا بغيت نجبد لا فيتاس في، قلت لكم بلي انه راه في ما هو الا المشتقه ديال متجهات الموضع على الزمن. دونك في دو ام دون ار، يعني ام في هاد الغوبير هذا اللي نسميوه ار، هاد لو بوين ام كتحرك مثلا غتشونجي بلاصه، غتجي هنا تولي عندي تاخذ واحد البوزيسيون ام بريم، مثلا غتجي هنايا ام بريم ام دو بريم. دونك في دو ام دون ار ما هو؟ قلنا ما هو الا الديريفي ديال او ام سيغ دي دو تي بارابور ار. الوغ قلنا في دو ام ما هو دو او ام سيغ دي تي، اللي هي غنجي نديريفي هادشي اللي هي دي اكس سيغ دي دو تي فوا اي بلس دي ايغريك سيغ دي دو تي فوا
جي بلس دي ديال زد سيغ دي دو تي فوا كا، اللي هي هذه هي اكس بوان، هذه ايكغيك بوان، هذه زد بوان. ما لاحظتوش شحال من واحد غيسولني غيقول لي راه هنايا ديجا عندي بحال اف اون جي، يعني راه هذه اف وهذه جي، يعني واحد لا فونكسيون. يعني كنعرفوا بلي انه ملي تكون عندك واحد اف جي باش دير الديريفي ديالها المشتقه ديالها شنو هي؟ هي اف بريم فوا جي زائد اف جي بريم. هنا غنجي غندير دي اكس سيغ دي تي في اي، عاد غنديريفي عاوتاني غندير اكس في دي اي سيغ دي تي، دي اي سيغ دي تي ايكال ا زيرو. علاش؟ حيتاش هذا غوبير فيكس، يعني اي ما كتفارييش، يعني راه فيكس بلاصتها. وعاوتاني نفس الحاجه هنا ونفس الحاجه هنا. دونك في دو ام دون ار ما هي إلا x بوان فوا i بلس y بوان فوا g بلس z بوان فوا k. دونك أنا جبت دابا لا فيتاس في لي كوردوني كارتيزيان. دونك دابا غنجي نحسب لاكسيليراسيون. ديجا هادشي كامل راه باقي حنا غير في غابيل، حيت هادشي راه ديال الباك. قلنا بلي انه غاما ديال هاد لو بوين ام دون هاد الغوبير ار ما هي الا دي في دو ام دون ار سيغ دي دو تي، اللي هو الديريفي الاشتقاق الثاني ديال او ام سيغ دي دو تي بارابور ار. الوغ غنديرو الاشتقاق ديال هادشي عاوتاني، هادي ما هي الا الاشتقاق ديال في. دونك هاد غاما ما هي الا شنو؟ ملي غندير الاشتقاق ديال هادي راه نفس الحاجه، قلنا بلي انه راه اي والجي وكا راه فيكس، يعني الديريفي ديالهم غيساوي غادي يعطيني زيرو. باش نفهمو مزيان حيتاش انا ما عنديش الحق، يعني خاصني نجي ندير الديريفي ديال اكس بوين سيغ دي دو تي فوا اي بلس اكس بوين في دي ديال اي سيغ دي دو تي، وهكذا. هذا غيعطيني زيرو حيتاش هذا فيكس. عاوتاني دي جي سيغ دي تي غيعطيني زيرو. هذاك الشيء علاش جيتنيش نحطيتها بحال هكا. الوغ غتكون عندي هاد غاما ما هي الا اكس دو بوين فوا اي بلس ايغريك دو بوين فوا جي بلس زد دو بوين فوا كا. هذه هي غاما. حيتاش غنجي غندير الديريفي لهادي ديجا هي بوين، وغندير الديريفي الثاني يعني دو بوين، يعني راه المشتقه الثانيه ديالها. ولا راه من هنا المشتقه الثانيه ديال هادي يعني اكس دو بوين ايغريك دو بوين زد دو بوين. دونك هذا هو لاكسيليراسيون في كارتيزيان. دونك هذا هو لا فيتاس وهذا هو لاكسيليراسيون. الوغ دابا غادي نجيو نحسبوا لا فيتاس و لاكسيليراسيون في لي كوردوني سيلندريك. فوالا غنجيو نرسمو باش يبان لينا الشكل. ديجا في لي كوردوني سيلندريك قلنا بلي انه او ام هي غو في او زائد زد في او زد. هذه هي فيكتور دوبوزيسيون حيتاش الديريفي ديالها هو لا فيتاس. دونك غنجيو نرسمو هنايا باش يبان لينا الشكل مزيان. هادي جي وهادي اي، هذه هي اورو، هذه هي او في. دونك لونغل ما بين اي و اورو هي في، اللي هي هاد لونغل ما بين جي و في. دونك لا رديتو معايا البال هنا غادي ناخد هذا هو واحد او زد، هي دا خارجه لعندنا. دونك هاد اورو او في هما اللي كيدوروا، هما اللي كيفورميو لينا هاد لونغل. بالنسبه لاي و جي في لا باز كارتيزيان هما فيكس. دونك هاد لا باز واحد لا باز كارتيزيان اي و جي او زد، بالنسبه لا باز سيلندريك اللي هو اورو او في او زد. شنو كنشوفو هنايا؟ كنقارنو بيناتهم، كنشوفو هنايا او زد او زد. دونك راه او زد
ديال يعني راه كيتشاركوا فيها. دونك بلي انه هاد الغوبير سيلندريك هو اللي كيدور على هاد لا باز كارتيزيان. الوغ قلنا بلي انه راه هاد اورو او في ديبون دو طون. هاد اورو او في ديبوندون دي طون، يعني راه كيتغيروا بدلاله الزمن، هما كيتبدلوا البلايص ديالهم. بالنسبه ل زد فيكس، يعني في الديريفي ديال زد غادي نلقاو زيرو فيكس. بالنسبه لهادو فاريابل، يعني كاين الديريفي ديالهم، يعني غادي نديريفيهم في الكالكول. الوغ بالنسبه للفيكتور دو بوزيسيون او ام شنو قلنا عليها؟ هي غو فوا اورو بلس زد فوا او زد. دونك لا فيتاس ما هو الا الديريفي ديال او ام. دونك في دو ام دون ار، غادي نحاول نبقى نبسط هادشي ما امكن باش يبان لكم. غنجي نديريفي هادي، راه قلنا بلي انه راه اف غون جي، يعني الديريفي ديال اف في الجي بليس اف الديريفي ديال جي. دونك هي باش نبسط هادشي ما امكن غندير دي غو سيغ دي تي او غو بليس غو في الديريفي ديال اورو سيغ دي دو تي بليس دي زد سيغ دي تي في او زد بليس زد في دي او زد. قلنا او زد فيكس يعني راه غيعطيني زيرو بليس زد في دي ديال او زد سيغ دي دو تي. قلنا هذا غيعطيني زيرو. علاش؟ حيت قلت لكم او زد راه فيكس، يعني راه ما كتغيرش. الوغ غادي نجيو نشوفو هنا. دونك في دو ام دون ار، هاد الار اللي هو فيكس هذا هو ار اللي فيه اي و جي يعني لا باز كارتيزيان. دونك دي غو سيغ دي تي هي غو بوان في دي غو بوان في اورو، عفوا في اورو بليس غو في دي ديال غو سيغ دي دو تي بليس دي زد شناهي؟ هي زد بوان في او زد. دونك غادي نجي نحسب هاد دي غو سيغ دي تي. ديجا راه درتها معاكم في لي كوردوني بولير. شنو قلنا عليها؟ قلنا بلي انه راه دي غو سيغ دي دو تي ما هي الا دي غو سيغ دي في. غندخل هذيك لونغل دي في سيغ دي دو تي، ما درت والو، دخلتها هنا لداخل دي غو سيغ دي دو تي، ضربت فيها الفوق وقسمت عليها لتحت. الوغ قلت لكم بلي انه الديغو ديما اي متجهه كيما بغات تكون لا ديريفي ديالها الا كانت كدور هي المتجهه العموديه عليها في منحى الدوران. شوفوا معايا هنا، هذه هي اورو. دونك الديريفي ديالها هي المتجهه العموديه عليها، هي هاد او في منحى الدوران. واش غادا نجمع في دونك غيكون بليس. دونك اشنا هي ديغو سيغ دي في شنا هي او في. كو كانت مثلا غادا لهنا غادي ندير هنا واحد موان او في، و دي في سيغ دي تي هي في بوان. لا جيت ندير دي هنايا عفوا اورو هنايا دي ديال اورو سيغ دي دو تي هي. دابا غنجي هنا ندير دي ديال او في سيغ دي دو تي. نفس الطريقه هنا غادي ندير دي ديال او في سيغ دي في الدي في سيغ دي دو تي. هادي عاوتاني شوفوا معايا، هذه هي دي او في العموديه عليها هي هذه، ولكن ما كايناش في منحى الدوران، كاينه في العكس. ها هي فيها هابطه لتحت اورو طالعه الفوق. دونك غادي تكون واحد الموان. دونك موان اورو و دي في سيغ دي تي هي في بوان. فوالا هذا هو لو تيرم ديالهم. هادشي راه ديما نقدروا كاع نديروا واحد الطريقه اخرى ديال الاسقاطات باش تبان لينا نلقاو نفس لي تيرم اوتر ميثود. هذه ميثود ثانيه. نقدر نجي نديرو هنايا اورو شنو هي اورو، وغنجيو هنا نحطو او في بالاسقاطات. شوفوا معايا اورو شنو هي كوس في اي بليس سينوس في فوا جي. دونك كوس في اي بليس سينوس ديال في فوا جي. وبالنسبه لاو في شنو هي كوس في فوا جي موان، حيتاش هذه غادا هكا و اي غادا هكا. دونك كوسينوس ديال في فوا جي.
موان سينوس في فوا اي. دونك لا جيت درت دي ديال اورو سيغ دي دو تي اش كتساوي؟ غنديريفي هادشي اللي كاين هنا. دونك الديريفي ديال الكوسينيس غتخرج عندي واحد فيه هنايا تولي في بوين، دونك هي في بوين. والديريفي ديال موان الكوس ديال الكوس شنو هو موان سين، يعني غتكون عندي موان هنايا سينوس ديال في فوا اي. الديريفي ديال اي ايكال ملي غندير فيها هي راه غتعطيني ديجا زيرو، حيت راه هادي حتى هي بحالها اف فرون جي، يعني راه اف فوا جي، يعني اف بريم في جي بليس جي بريم في اف. الا درنا الديريفي ديال اي راه فيكس، يعني غيعطينا زيرو زائد السينوس. غتخرج عاوتاني واحد في بوين هنايا حيت هادشي بارابور او طون. السينوس غيعطيني كوس الديريفي ديال سين هو الكوس ديال في فوا جي. لا رديتو معايا البال هنا نقدر نعمل كاع في بوين في بوين عامل اش الموان سينوس ديال في فوا اي بلس كوس ديال في فوا جي. وهادي شنو هي؟ هادي راه ما هي الا او في، هادي راه ما هي الا او في. الوغ راه لقينا نفس النتيجه اللي لقينا هنايا، هادشي غير بطريقه واحده اخرى. دونك دي دو اورو سيغ دي دو تي ما هي الا في بوين في او في. هادشي اللي لقينا هنا هو اللي لقينا هنا. عاوتاني نفس الطريقه غنجي ندير الديريفي ديال هادي غتعطيني نفس الحاجه، يعني عاوتاني غندير الديريفي هنا غتعطيني واحد في بوين عامل لهادشي اللي غيبقى هنا راه هو. نجيو نديروها باش نيت نتمكنو من الحساب. دي او في سيغ دي دو تي ايتيغال هاهي. غندير الديريفي ديال الكوس شنو هو؟ غتخرج عندنا بعدا واحد الفي بوين، الكوس هو موان سينوس ديال في بوين جي ياك. وهنايا السين الديريفي ديال السين هو الكوس، ومع الموان غتبقى عندي هنايا واحد الموان في بوين كوس في فوا اي. غنجي عاوتاني نعمل هنا بموان في بوين اش تعطيني هنا سينوس ديال في فوا جي بليس كوس ديال في فوا اي. هادي شنو هي؟ هادي راه ما هي الا اورو، دونك هادي راه هي اورو. الوغ دي ديال او في سيغ دي دو تي ما هي الا موان في بوين اورو. هادشي ديما في لي ديريفي كنوليو صافي مع قوه لي كالكيل وسميتو كنوليو بحال حافظينهم، يعني كيبقاو عندنا في بالنا. دونك الديريفي ديال اورو ما هو الا في بوين في او في. بالنسبه لدي او في سيغ دي تي ما هو الا موان في بوين اورو. الوغ دابا غنرجعو للحساب ديالنا هنا غو بوين. دونك في لا فيتاس شنو هي لا فيتاس؟ قلنا بلي انها هي في ديال لو بوين ام دون ار ما هي الا غو بوين في اورو بلس غو شنو هي دي غو سيغ دي تي؟ هي في بوين او في، هي في بوين او في بلس زد بوين او زد. دونك هذه هي لا فيتاس، هذا هو لو تيرم ديال لا فيتاس. هذه هي لا فيتاس في الكوردوني سيلندريك. وهاد لو تيرم نقدروا نعاوتاني نلقاو في لي زيكزيرسيس بهذا الشكل في دو ام دون ار. غتكتب على هذا الشكل ديال لي كومبوزونت في اورو شنو هما؟ هي غو بوين، بالنسبه ل في هي غو في بوين، بالنسبه ل زد هي زد بوين. دونك هنايا راه كاين هادشي في لاباز اورو في زد، يعني نقدروا نلقاوها بهاد لو تيرم عادي. راه هاد الشكل راه هو هاد الشكل صافي. كناخذوا هاد لي كومبوزونت ديال اورو كنحطهم هنايا هي غو بوين في او في سويفون او في هما هادو سويفون او زد هي زد بوين. دونك دابا غنمشيو نحسبوا لاكسيليراسيون. غنجيو نعاودو نكتبوا هنايا في. قلنا بلي انه في دو ام دون ار في الكوردوني سيلندريك ما هي الا غو بوين اورو بلس غو في بوين او في بلس زد بوين او زد. هذه هي لا فيتاس.
من بعد دابا غنجيو نحسبوا لاكسيليراسيون. قلنا بلي انه راه لاكسيليراسيون ديال ام دون ار واحد لو بوين في واحد لو روبير ما هي الا دي ديال لا فيتاس سيغ دي دو تي ديال ام دون ار بارابور ا ار. دونك غنجيو نديرو الديريفي هنا، غنجيو عاوتاني نفس الحاجه، راه غاش بان لكم عاوتاني غنديرو الديريفي لهادشي كامل. بالنسبه للغاما شنو غاش عطيني ديال ام دون ار ايتيغال، غنجي عاوتاني ندير الديريفي ديال غو بوين، شنو غاش عطيني هي غو دو بوين في اورو ياك. من بعد غادي نخلي باش نعطيكم القاعده، ملي تكون عندي مثلا واحد اف جي اش حتى لانفيني يعني بزاف ديال لي فونكسيون، البريم ديالهم شنو هو؟ هي اف بريم في جي في اش زائد اف جي بريم في اش زائد اف جي اش بريم. يعني كنديريفي وحده كنضربها في الاخرين، عاوتاني كنخلي هذيك وكنديريفي الثانيه زيد وغادا القضيه، يعني على حساب لي فونكسيون اللي عندي. مثلا هنا عندي اف اون جي، مثلا هنا عندي اف جي و اش، يعني كنديريفي عادي. هذه هي القاعده باش كنخدمو. دونك غنجي هنا درت الديريفي هنا غو دو بوين اورو عاوتاني زائد غو بوين ديد اورو. قلنا بلي ديد اورو شنو هي؟ ما هي الا في بوين او في. هاي ديد اورو ما هي الا في بوين او في زائد عاوتاني هنا هادي اف رونجي غنجي نديرها كاع بوحدها باش تبان لينا. هاد غو بوين في هاد غو في بوين عفوا غو في بوين او في. دابا البريم ديالها شنو هو غو بوين بوحدها في بوين في او في، يعني الديريفي ديال غو عاد في مضروبه في هادي عاد زائد غنخلي غو نجي نديريفي في بوين، دونك في دو بوين او في عاد عاوتاني غادي ندير زائد غنخلي غو وفي بوين وغنديريفي او في. الديريفي ديال او في شنو هو موان في بوين اورو، يعني موان في بوين اورو مضروبه في هادشي كامل. دونك موان في بوين اورو، دونك غتكون عندي هنا موان، هادي غنخليها ضرب. الوغ غنجي نكمل الحساب ديالي. هاد بليس زد دو بوين او زد، دونك غاما اشنا هي غاما ديال ام دون ار ما هي الا غو دو بوين في اورو بليس غو في بوين او في بليس غو في بوين او في هنا بليس غو في دو بوين او في موان غو في بوين هنا في بوين يعني في بوين او كاري اورو عاد بليس زد دو بوين او زد. هذا هو لاكسيليراسيون. دابا هنايا غادي نحاولوا نعملو. دونك غاما ديال ام دون ار ايتيغال، غنجي مثلا في الاول نعمل باورو، غنعمل هنا باورو اللي فيهم اورو. دونك غو دو بوين ها هي مضروبه في اورو، غنقلبوا عاوتاني فين غتبان لينا اورو، ها هي كاينه هنا مضروبه ناقص غو في بوين او كاري، هادشي مضروبه في اورو ياك. عاوتاني غادي نجيو نعملو باوفي زائد غادي نديرو هنا ونخليو هنا اوفي، غنعملو باوفي. اوفي كاينه هنايا، اوفي كاينه هنا وكاينه هنا. شوف غو بوين في بوين غو بوين في بوين، دونك هنايا كاينين جوج، دونك غتعطيني جوج غو بوين في بوين جوج حيت هي وحده وهي الثانيه زائد غو في دو بوين ها هي غو في دو بوين بلس بلس زد دو بوين او زد. دونك ها هما لي كومبوزون ديالها في اورو وفي اوفي وفي او زد. دونك نقدر نكتب غاما على هذا الشكل، غاما دو ام دون ار ما هي الا بالنسبه سويفون اورو شنو هي غو دو بوين موان غو في بوين
او كاري. عاوتاني سويفون او في شناهي؟ هي غو في دو بوان زائد اثنان غو في بوان. غو في بوان. بالنسبة لسويفون او زد هي زد دو بوان، يعني سويفون او غو او في او زد. دونك هذا هو لاكسيليراسيون بالنسبة في الكوردوني سيلندريك. دونك غنجي هنا ندير واحد الغوزيمي ديال هادشي كامل. قلنا بلي انه توجور في الكوردوني سيلندريك شنو عندنا بلي انه او ام، هاد او ام فيكتور دو بوزيسيون شناهي؟ هي غو فوا او بلس زد في او زد. بالنسبه لفي اشنا هي في؟ هي غنكتبها بهذا الشكل. في هي هذه، هي بالنسبه سويفون او شنو هي غو بوان. بالنسبه لسويفون او في هي غو في بوان. بالنسبه سويفون او زد هي زد بوان. نجي هنا كاع ندير اورو او في او زد. هادشي راه هو غو بوان اورو، راه هي هاد التعبير راه هو هذا، زائد غو في بوان او في زائد زد بوان او زد. دابا الاغلبيه كنخدموا بهاد الطريقه باش ما يكونش عندنا الحساب طويل بزاف في السطر ونتخربقوا مع لي كالكول، يعني باش يبانوا لك لي ديريفي وكلشي كدير هاد الطريقه سهله. دونك غاما ديال ام دون ار في الكوردوني سيلندريك شنو هي؟ غنجي عاوتاني هنايا سويفون او غو غو بوان موان غو في بوان او كاري. بالنسبه سويفون او في شنو هي ديجا درنا هنا غو في دو بوان زائد اثنان غو بوان في بوان. بالنسبه سويفون او زد هي زد دو بوان اورو في لا باز اورو او في او زد. دونك ها هي او ام فيكتور دو بوزيسيون، ها هي في دو ام دون ار، ها هي لاكسيليراسيون يعني متجهات الموضع والسرعه في اللي هي لا فيتيس و لاكسيليراسيون التسارع. دونك هادشي اللي عندنا في الكوردوني سيلندريك.